ولك شلش يا غراب البين، انا موش قالت لك لا تظل تفرفر بالليالي، وهذا الطنطل ما يطلع الا بالليل، وهذاك اليوم خاب عالس رجل سبتيه وليه هسه يدورون عليه وما لقوه. ادري قابل هو بالسحور ما يطلع بس بالليل، وثاني شيء شو وقت تسكر الصبح ويا الموظفين؟ هو الشرب من زمن نفرتيتي، مثل ما رحت جيتي كله بالليل. يا يما يا بعد حبايبي وسباح قلبي، والرئة التي أتنفس فيها الهواء كله، هاي كلها خزعبلات من وحي الخيال. هو رجل سبتية شرد من مرته وهي ذبتها براس الطنطل. تنا جهال وتخوفينا بالطنطل حتى ننام، قلنا ما يخالف، هسه كبرنا ودا تخوفينا بالطنطل حتى ما نسكر، مو؟ لا لهنا وكافي، انا على الوالدة للطنطل. يا يما يا بعد بيتي، الطنطل يجي بس للزعاطيط، مو الي مو الي. تدخل هسنامي السهر مو زين على العجايز وعلى عويناتك، والطنطل من يجي بس للفريخات. يما الطنطل ما يجي الاثنين، السكارة والغمان. على العموم وحيثما وإنما أنا طالع، إذا إجا السيد طنطل قولوا له دهش طلع برا يربط الصخلة كي إنه لا تشرد. ولك دهش يا عودة الكبير، ولك هذا الطنطل ياخذك. عزل عزاكم، ولكم طنطل اخذ دهش، يبوه يبوه، ولكم الله اكبر، الله يطيح حظك يا شليش، خايب طنطل اخذ اخوك وخلاك انت يا لغم، يبوه يبوه. على كيفك يما، خلينا نعرف نفكر. هدني يا شلش هدني، ليش شلب بردني؟ هدني يا شلش هدني، يا طنطل رد لي ابني، رد لي يا دهش رد لي. حو حو حو. خو انتي ما تصدقين تلقي لك مصيبة حتى تنطلقين بمواهبك. الصدق اقول لك ليش؟ عد ليش دفوا جماعتهم خانه للطم، اروح انا اقدم بيها.